طال عمرك قالوا لي ما راح يفيدني في الموضوع ده الا انت. أنا تحت أمرك. ابي تذكره طال عمرك لحماتي، بس تكون وان واي، مكان بعيد، تروح ما ترجع. ما تكملش، فهمتك. عايز تخلص من حماتك يا خلبوص. طابقة على نفسي يا ابن الحلال، لها 10 سنين ما تزحزحت من البيت، ذبحتني قعدت لي هنا، فكني منها تكفى. يا حبيبي فهمتك. طب وعلى إيه رحلة؟ ما نقتلها. والله اللي تشوفه طال عمرك. أنا عندي واد مجرم هنا، ممكن يخلص لك عليها، وكده يبقى ضربنا عصفورين بحجر. موتنا حماتك وخلصنا من الواد ده. قالوا لي ما راح يفيدك الا هالرجال. ده عيوني. كفو. وفي فكرة تانية. ايه؟ حماتك بتحب تشيكن كيف؟ تموت في الجكن. نوديها أوكرانيا، منها البوتين على طول. يا ابن الحلال هذه قاعدة طول اليوم فصفص وتطالع الأخبار، أكيد ما راح تمشي عليها أوكرانيا. خلاص، نطلعها رحلة بحرية ونزق عليها مركب في قراصنة يخطفوها. بيأذوني طال عمرك، يبون فدية ويبون مش عارف ايش، وبدفع غصب المرة خشمي. خلاص أنا فهمتك، نطلعها أمريكا. أمريكا؟ تروح تستانس بأمريكا، وش وديها أمريكا هذه؟ أمريكا؟ اسمع مني، وهي راجعة من أمريكا هنحط لها شوية ممنوعات ونبلغ عليها تاخد لها على الأقل 15 سنة روقان وراحة بال لسيادتك. شوف أنا أبغى أخلص منها، بس مو للدرجة هذه، أخاف تدري بالموضوع تقعد تدعي علي في السجن. المدام. ألو. إيش؟ تجي تقعد عندنا أسبوع؟ توها طالعة قبل أمس يا ابن الحلال، إيش هذا؟ إيش هذا؟ وطي صوتك لا تطلع أنت أمريكا. طيب خلاص، تجي براحتها، أنا أساسا محضر لها مفاجأة على كيفك. فما الله. قلت إيه؟ نتوكل على الله. زود الكمية طال عمرك، أبيها 30 سنة. ربنا يسعدني على عمل الخير. الله يعمر بيتك، الله يعمر بيتك، الله يعمر بيتك.